عليكم خوتي، صباح الخير عليكم. نتمنى ان شاء الله تكونوا جميعا بخير وعلى خير، ودائما تنشكركم على جميع التعليقات ديالكم الجميله، وتنشكركم على الدعم ديالكم والمساعده ديالكم والتضامن ديالكم. اليوم حبيت نشارك معكم فيديو، يعني بغيت نشارك معكم غدايا، طريقه تحضير فلفله خضراء عامره بالكفته والرز، يعني تتجي رائعه جدا. بزاف ديال المبتدئين والمبتدئات تيسولوا على الطريقه هذه، واليوم حبيت نشارك معكم هذه الطريقه هذه. يلا تبعوا معايا الطريقه وفرجه ممتعه للجميع. هانتوما شوفوا كيفاش دايره الفلفله ديالنا في طاس الطواجن، يعني راه تتجي رائعه جدا. طواجن تيشهي تقريبا واحد 15 دقيقه راه غيوجد. انا راه بقاتو غير 15 دقيقه وغنطفي عليه. هانتوما غتشوفوا النتيجه ديالو. خوتي اليوم باغيت نشارك معكم غديوه ديالي، يعني فلفله عامره بالكفته والرز. المقادير اللي غنحتاجو يعني ديال جوج ديال الاشخاص او ثلاثه. عندي هنا الفلفله خضراء كما تشوفوا، انا راه قطعتها وخويتها من الداخل ونسيت الزريعه ديالها. وبالنسبه للصوص اللي غنحتاجو جوج ديال الطماطم موين، وبصله وحده كبيره، وغنحتاج القزبور ومعدنوس. وعندي هنا واحد 5 درهم ديال الكفته. وعندي هنا الرز انا سلقته في الماء ونصفيوه، يعني نسلقوه مزيان. تقريبا هنا غنحتاجو لهاد الوصفه هادي 125 غرام، ولكن انا عندي هنا اكثر من 125 غرام، يعني راه غيشيط ليا مازال. بالنسبه للعطريه راكم عارفين انتم غتشوفوا العطريه اللي غنستعمل. وغنحتاجو شويه ديال الزيت، زيت الزيتون او الزيت عاديه. اول وقبل كل شيء غنوجدوا الصوص ديالنا. بقاو معايا بطريقه سهله، وهاد الفلفله هادي راه تتجي رائعه جدا في الماكله. بقاو معايا نمشيو نحكو البصله ومطيشه، وغنديروا لها الإقامة ديالها في الطاجين ونديروها فوق النار. بقاو معايا كما تشوفوا. من بعد ما حكينا البصله ديالنا ومطيشه، وانا غندير واحد جوج الثومات. انا عزيز عليا الثومه الماكله. ثم تنديروا تقريبا واحد 3 المعالق، ربع كاس تقريبا ديال الزيت. يمكن نستعملوا زيت الزيتون. تنديروا واحد نصف كاس علبه ديال الماء، شويه ديال الملح، شويه ديال التحميره، شويه ديال الخرقوم يعني الزعفران، شويه ديال الابزار، كما تشوفوا. ثم نديروا هاد لاصوص هادي فوق النار، يعني تشحر واحد شويه، وغنمشيو نوجدو الحشوه ديال هاد الفلفله هادي. بقاو معايا هنا فوق النار، يعني فوق البوطه. نسيت ما قلت لكم بالنسبه للقزبور والمعدوس اللي عندي غنقسمو على جوج. غنخليو شويه ديال الحشوه ديالنا ديال الرز اللي غنخلطوه مع الكفته، وداك النص الاخر نديروه في لاصوص. تناخدو الرز اللي قلنا لكم نسلقوه، ثم تنضيفوا داكشي ديال القزبور والمعدنوس اللي احتفظنا به، والعطريه ما نكثرش العطريه لان ديجا درناها في لاصوص. ثم تناخذوا الكفته ديالنا كما تشوفوا، تنعجنوها مزيان مع هذا الرز هذا. كما قلت لكم سلقوا الرز مزيان. الرز خصو يتسلق، نغسلوه ونسلقوه ونصفيوه من الماء، نعجنو مزيان. هاد الحشوه هاد الكميه هادي راه كثيره، يعني راه غنعمرها بجوج فلفلات هادو ومازال غيشيط ليا. غتشيط ليا مازال الحشوه. المهم انا نوريكم غير الطريقه، ما نقول لكمش. هاد الفلفله هادي في هاد لاصوص هادي راه تتجي طوب. بقاو معايا بلا ما نطول عليكم الفيديو. خلطنا الرز مزيان هو الكفته. طريقه سهله، تناخذوا الكفته ديالنا تنعمروها مزيان. هاد الرز هذا والكفته بهاد الطريقه هادي ندكسوها مزيان بالكفته. قلت لكم هاد الحشوه هادي راه مازال غيتشط ليا. طريقه سهله
بالنسبه للفلفله ناخذ شي الفلفله تكون قاده، يعني ما تكونش عاوجه. نعمرها مزيان بحال هاد الشكل هذا، ثم تنحطوها. مازال غنزيد واحد الفلفله اخرى لان الحشوه مازال غتشد ليا، لان هاد الفلفله هادي خديتها صغيره. انا خديتها على حساب هاد الطاجين هذا اللي عندي، لان الطاجين من الحجم الصغير. والطريقه باش نخويو الفلفله من الداخل راه ساهله، اي وحده واي واحد يخوي الفلفله ويسوز الزريعه اللي لداخل كما تشوفوا. كما قلت لكم انا نزيد فلفله اخرى ومازال غتشيط ليا الحشوه. بقاو معايا بلا ما نطول عليكم الفيديو. تشوفوا من بعد ما ساليت الحشوه ديال الفلفله ديالي راه باقي عندي هنا شي شويه، يعني شاط ليا. غادي نخليها حتى العشاء ان شاء الله. صافي تنديروها ديريكتومون في الطاجين ديالنا او اي حاجه استعملتو، ثم تنسدو عليها. بقاو معايا باش تشوفوا النتيجه. هانتوما تشوفوا تنحطوا الفلفله ديالنا بهذه الطريقه هذه، ونقصوا من النار شويه ونردوا ليها البال، يعني مره واحد تقريبا واحد 20 دقيقه، ونقلبوها باش تدمج الجوايه. بقاو معايا باش تشوفوا الغديوه ديالها، راه الفلفله تتجي رائعه وتتجي بنينه. الشكل ديال الطاجين ديالنا كما تشوفوا، الطاجين راه باقي سخون. ما نقول لكمش، انا غنقطع لكم وحده باش تشوفوها. شوفوا الشكل ديالها تبارك الله كي تمشي، راه باقي سخون. تقريبا راه 35 دقيقه يوجد الطاجين ديالنا. شوفوا الشكل ديالو كي كتكون الفلفله من الداخل، يعني تيجي رائع وتيجي بنين. نتمنى ان شاء الله يعجبكم هذا الفيديو هذا.